الخطر الكبير اليوم من هذه الحكومة بقيادة رئيسها الحقيقي فهد اليوسف. أول حكومة تعامل جزء من الشعب إنه مخبر، والجزء الآخر إنه جزء مشكوك في ولاءه، مشكوك في وطنيته، مشكوك في مواطنته. اليوم فرض علينا فهد اليوسف لأن إجراءاته كانت بشكل واضح وبشكل صريح أن يكون ردنا بشكل واضح وبشكل صريح، بدءا من موضوع سهل اللي حطوه في برنامج سهل، وصار حديث كل الدواوين. افتح برنامج سهل، انت بالتأسيس ولا بالتجنيس؟ لا انا ابوي متجنس قبلك. وصارت احاديث ماسخه تطعن في المواطنه، لكن الحكومه لما استشعرت ان هذه خطيئه قامت ورجعت عن هذا الموضوع والغت هذا الموضوع من برنامج سهل، لانها تعلم ان هناك شعب حي، شعب حر لا يقبل مثل هذه التصرفات الفجة. مرورا بموضوع 69 ضابط اللي امورهم كلها قانونيه، وقع لهم وزير سابق، وبعدين جاءونا قالوا هذا جنسيه اولى وثانيه وثالثه ورابعه بعد ما تخرجوا من الدوره. هذا الظلم اللي يفترض كل مواطن حر شريف لا يقبل بهذا الظلم. انتهاء بالوظائف القياديه، انت كويتي جنسيه اولى تمسك منصب، غير ذلك ما تمسك منصب، ما تصير ضابط، ما تدش وكيل نيابه، ما تمسك اي منصب قيادي في الدوله. وهذا الامر ما هو سهل. في معلومه غير رسميه منتشره ان عدد المواطنين اللي يحملون جنسيه اولى عددهم 200,000، وان المواطنين اللي ما يحملون جنسيه اولى عددهم 1,300,000. بمعنى هذه رساله واضحه من الحكومه ان يا المواطنين اللي عددكم 1,300,000 لن يكون لكم دور في المناصب القياديه وفي وكلاء النيابه وغيرها من وظائف. وهذه تفرقه مرفوضه لم تشهدها الكويت منذ التاسيس الا في حكومه فهد اليوسف.